السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا واحد الفيديو لاحت واحد القناة ديال ابن الدولة الجزائرية، كاتبين عليها شوفوا كيفاش يدلوا الزواولة في المغرب، يعني كيفاش كيدلوا المغاربة في رمضان. ندخلوا نشوفوا. ولا تحسبن. المهم انا كنتبع دابا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتي، هذا الفيديو وصلني في المغرب، فيديو راح تشوفوا ودي من اخطر الفيديوهات اللي راح تشوفها. المخزن، انا جبت لكم فيديو بالامس فاش يحقر في شعبه. المهم الخلاصة ديال هذا الفيديو هذا تيقول ان المخزن كيحقر على الناس المغاربة. شفتوا فيديو واحد ديال باش انا نوضح حتى الجزائريين اللي كيكومونتيو، ونوضح حتى لمول القناة. شدوا واحد فيديو واحد ديال العساكريه ديال المخزن ديال القوات المساعدة، يحيدوا واحد السيد حيت حابس الطريق. هاد الباعة المتجولين كيديروا لهم واحد البلاصة باش يكونوا عارفين الجزائريين شنو كاين. الباعة المتجولين في المغرب كيكونوا دايرين لهم واحد البلاصة باش يبيعوا ويشريو. ممكن يجي وحدين كيخرقوا القانون وكيمشيو وسط الشارع، داكشي علاش كيجيو البوليس يحيدوهم، كيقول لهم حنا في الدولة اننا كدولة عطيناكم واحد البلاصة او واحد مكان معين فين تحطوا السلع ديالكم وتبيعوها قانونيا، وتا واحد ما يهضر معاهم. بحال مبادرة الشباب، مبادرة الوطنية، كاين بزاف د الحوايج. نجيو نشوفوا les commentaires ديالهم. ها هما قال لك ان الظلم ظلمات يوم القيامة، ربي فرج على اخواننا. الحمد لله ربي مفرج علينا، الحمد لله، وشكرا على التعليق ديالك. هنا كتشوف ان الجزائريين كيبغيو المغاربة. ال commentaire الثاني، حسبي الله ونعم الوكيل، فرج على خوتنا المغاربة الاحرار ويكون معاهم، تحية الجزائر المجد وخروج في الابرار، اللهم احفظ الجزائر، اللهم احفظ المغرب والجزائر. بقوا معنا خوتي.